كلها معزله، وانا يعني هذا الكتاب مال مرتي يعني مضيعينه، ها صار له شهر ونص استاذ، تقبلون هيك؟ اي والله، اي والله، ها مرتي مريضه وتنزف دم وعليها حتى كروه ما عندي، جاي اتقرضها من الجيران. موتوا طفله عزلوا اليوم، والله على مود صاحبهم خافين غث الدكتور، انا مجوز قلبي، انا همتين اخذت اخوي عالجوه، ضربوا ابره كتلة ببكاني، انقلبت كلها علي وانا انسجنت. يا طب البي حظ، سولف لي، الوزير اللي يجي مو يجي يقعد لي بالمطعم، يجي يحاسب، يسجن، يعتقل، مو يجيني والله شارع الاطباء معزلين اليوم، مسوين اضراب على مود شني، يخافون على الدكتور تنغث مشاعره. اكو قانون ما صار اللي صار هذا، احنا هسه بكيف كلها فلوس، مادة فلوس ورشاوي، يعني هسه هم يعني متضامنين ويا دكتور قتل له طفله، ما يقدر جراح يجي المستشفى يعني خلال 5 دقائق او نص ساعة، 3 ساعات ظل الطفلة، زين ذولا جاي من السماوه، جاي من البصرة، جاي من النجف، شنو ذنبه؟